السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ان شاء الله في هذا الفيديو هذه غادي نشوفوا كيفاش نخدموا بان الغوريثم فيه لا كوموند écrire et la commande lire et les variables. نبداو على بركة الله. اول شيء غادي نشوفوا لا كوموند lire اش كدير. هاد لا كوموند هذه كتمكنني من انني اوريجستري اون فالور في واحد لا فاريابل، بمعنى ملي كندوموندي من ليوتيليزاتور يدخل لي شي فالور، يعني يعطيني شي قيمه. مثلا كنقول écrire كيف ما شفنا قبل. écrire هي لا كوموند اللي كتافيشي لي واحد الميساج ليوتيليزاتور باش تخليه يقرا الميساج ويطابي داكشي اللي بغينا حنايا. مثلا نقول ليه اونطري ان نومبر s'il vous plaît. داكوغ. باش ليوتيليزاتور غادي يدخل واحد يقرا هاد الميساج، غيفهم باللي انت طالب منه بانه يدخل واحد الرقم، وبالتالي هذا الرقم اللي غيدخل ليوتيليزاتور بغيتي تحطو انت في اون فاريابل. كما قلنا في البدايه ديال البروغرام تنبداو بالعنوان ديال البروغرام اللي هو الغوريثم، نسميوه لا تشوفوا لا كوموند لير. داكوغ. اول شيء كنديرو ديكلاراسيون دي فاريابل. الوغ غنديكلاري هاد الفاريابل اللي غادي نخبي فيه هاد لانفورماسيون اللي غادي يعطيني ليوتيليزاتور. الوغ لو فاريابل اللي غادي ندخل غنسميه مثلا n1. داكوغ. دو تيب ريال، حيتاش محددش ليوتيليزاتور اي رقم غادي يدخل. من بعد كنكتب ليه هاد الميساج هذا وتنقول ليه اونطري ان نومبر s'il vous plaît. من بعد ليوتيليزاتور غيدخل شي رقم، مثلا 12 مثلا بار اكزومبل. ما عارفينش ليوتيليزاتور اين رقم غادي يدخل، الوغ نفترض هنا انه دخل رقم 12. باش البروغرام يشد هاد لو نومبر هذا ويحطو في هاد الفاريابل هادي كنستعملوا لا كوموند اللي سميتها لير. لا كوموند لير كتمكن ان البروغرام يشد لك هاد لا فالور ولا هاد لانفورماسيون اللي دخل ليوتيليزاتور ويحطها لك في الفاريابل اللي بغيتي انت. الوغ بغيتو يحطها في n1 وبالتالي غنكتب له لير n1. داكوغ. فهاد اللحظه هادي البروغرام شنو تيدير؟ تيمشي تيكري لي اون بواط كما قلنا في الاول، كيريزيرفي لي واحد ليسباس وكيحط فيها هاد لا فالور اللي عطيتو انا، وبالتالي هاد ليسباس هادي بطبيعه الحال غادي تكون دو تيب ريال. داكوغ. وغتكون سميتها كذلك n1. الوغ لا كوموند لير كيف ما شفنا هنا هي لا كوموند اللي كتسمح لي باش نوريجستري اون فالور واحد الفاريابل، يعني نشد واحد الفاريابل اللي غادي يدخلو ليوتيليزاتور ونحطو في اون نشد هاد لا فالور اللي عطاني ليوتيليزاتور ونحطها في لا فاريابل اللي بغيت انا. داكوغ. الوغ كون كان عندنا مثلا بزاف ديال لي فاريابل، مثلا n2 n3، وبغيت ليوتيليزاتور يخبي لي هاد لانفورماسيون في n2 ولا n3، كنختار انا اين فاريابل بغيتو يخبي فيها. داكوغ. الوغ هنا غادي يخبي لي هاد لو نومبر هذا في هاد الفاريابل اللي سميتو n1. من بعد بغيت نافيشي هاد لا فالور هادي، كنكتب لا كوموند écrire. كيف ديما لا كوموند écrire كتمكنني من انني افيشي ان ميساج ولا اون ريزلت. داكوغ. نكتب écrire كنقول ليه مثلا لو نومبر que vous avez tapé et دو بوين، وكنخرج من لي غيومي كندير فاصله، وبالتالي تنكتب لا فاريابل اللي انا عطيتها. بالتالي هنا شنو كيدير البروغرام؟ تيافيشي لو ميساج كما هو حيتاش اونطخ لي غيومي، وهذا الشيء اللي على برا تعرفوا بلي هو فاريابل، وتيمشي لهاد لا بواط اللي سميتها n1 اللي هي هذه وكيافيشي لا فالور ديالها. كنتمنى تكون واضحه هاد النقطه هذه. ندوزو الان ونخدموها على شكل اكزرسيس. شوفوا لي زيكزرسيس اللي عندنا هنايا في هاد لي زيكزامبل. بالنسبه لنا هنايا قال لك écrire un algorithme qui demande à l'utilisateur d'entrer son âge et afficher son âge. هذا اول الجوريثم، يعني اول اكزرسيس. اول شيء قلنا كنكتبوا لو نو ديال الالغوريثم اللي هو algo age، ومن بعد تنبداو بالديكلاراسيون ديال لي فاريابل. هنا عندي une seule information. alors l'utilisateur غيدخل لي معلومه واحده، يعني غنحتاج فاريابل واحد. هاد الفاريابل غادي نسميه انا age. داكوغ. de quel type
ايج ممكن يكون ليوتيليزاتور 16 ونص 17 ونص 18 ونص 19 20 يعني راجع هادشي ليوتيليزاتور على الرقم اللي هو غادي يدخل. داكوغ يعني هنا محددش واش اونتيي ولا غيال، يعني ممكن يدخل رقم فيه الفاصله ولا رقم ما فيهش الفاصله، وبطبيعه الحال ما غاديش يدخل ليا كاركتير ولا شين دو كاركتير. الوغ لو نومبر غادي يكون غيال، بالتالي شامل ليا كاع الارقام. الوغ لو ميساج اللي غادي ندخل نعطي ليوتيليزاتور هي لا ميساج اكريغ. غنقول له في لا كوموند اكريغ بغيتو يدخل لاج ديالو، غادي نقول له يدخل لاج ديالك اللي هي entrez votre âge s'il vous plaît وصافي. هاد لا كوموند ليوتيليزاتور ملي غادي يشوف هاد الميساج هذا غادي يدخل لاج ديالو اللي مثلا هو 16 ونص باغ اكزومبل 16 ونص. الوغ خصني نستوكي خصني نستوكي هاد لا فالور اللي غادي يعطيني ليوتيليزاتور في لا فاريابل ديالي. باش نستوكيها قلنا كنستعملوا لا كوموند ليغ، وبالتالي تنكتب الفاريابل اللي بغيت يتستوكا فيه هاد هاد لا فالور. كما قلنا راه كتكتب هنايا ا كبيره راه غتبدا بها هنا ا كبيره وغتكمل على كلشي ا كبيره، لذلك من الاحسن انك دير كذلك ولي فاريابل صغارين باش بلا ما تبقى تخربق معاهم. كتب الاولى كبيره الثانيه صغيره، خصك تكتبهم كاملين بحال داكوغ. يعني بغيت نافيشي دابا ريزلتا، يعني بغيت نافيشي ليوتيليزاتور لاج اللي هو دخل، غنكتب لا كوموند اكريغ اللي هي دائما كتافيشي ليا ميساج ولا ريزلتا، ونكتب الميساج اللي بغيت ندخل اللي هو votre âge. يعني غادي نقول ليه لاج ديالو شنو هو، وبالتالي تنخرج على برا وكنكتب الفاريابل. وهنا تنقول ليه هذا ميساج يعني بين لي غيومي غيتافيشا كما هو، واللي خارج لي غيومي هو فاريابل في وسطو واحد لو نومبر اللي غادي يتافيشا ليا على برا. الوغ الفاريابل ملي تنبغي نافيشيه تنخرجو على برا، وبالتالي كنسالي البروغرام ديالي وكندير فان. نشوفوا l'exercice الثاني اللي هو هذا écrire un algorithme qui demande à l'utilisateur de nombres, afficher la somme et le produit et la division et la soustraction de ces deux nombres. alors غنكتب واحد البروغرام اللي كيطلب من ليوتيليزاتور يعطيه جوج ديال الارقام، وبالتالي هاد جوج ديال الارقام انا غادي نحسب وغنافيشي ليوتيليزاتور الجمع ديالهم والطرح ديالهم والضرب ديالهم والقسمه ديالهم. نبداو على بركه الله. اول شيء تنكتب لو نو ديال البروغرام اللي هو الجو، وغادي نسميه كالكول. داكوغ غنبدا بالديبي وغنبدا نديكلاري لي فاريابل ديالي. هنا غنختار غادي نحتاج الجوج ديال لي فاريابل اللي ليوتيليزاتور غادي يدخلهم اللي هما n1 و n2. داكوغ وغادي نحتاج ان اوتر فاريابل اللي غادي نبقى نحط فيه الريزلتا ديال هذا البروغرام، يعني لا سوستراكسيون لا ملتيبليكاسيون la soustraction, la multiplication, la division et la somme ديال هاد لي دو نومبر. alors بالنسبه لا somme غادي نشير ليها ب s variable s، بالنسبه لا soustraction غنشير ليها السوس، بالنسبه لو برودوي غندير p، وبالنسبه لا ديفيزيون غنعطيها d، وبطبيعه الحال غادي نديكلاري لي فاريابل دو تيب ريال. داكوغ حيت القسمه ممكن تكون فيها الفاصله، وكذلك لي نومبر اللي غادي يدخل ليوتيليزاتور ممكن يكون فيهم الفاصله. ونبدا على بركه الله البروغرام ديالي. اول شيء كنافيشي الميساج ليوتيليزاتور حيت غنحتاج هاد جوج ديال لي نومبر باش نحسب البروغرام، باش نحسب الريزلتا. الوغ لي غيومي وكنكتب ليوتيليزاتور اونطري دو نومبر، اونطري un nombre s'il vous plaît. d'accord وهنا كندير لير وكنحطها في لا فاريابل ديالي اللي هي n1، وغادي نحتاج لو نومبر الثاني وغنكتب écrire entrer un autre nombre s'il vous plaît، وبالتالي غنحطها في لا نومبر 2. وهنا كيبداو لي كالكول ديالي، يعني هنا غادي نبدا نحسب
هنا ساليت مع ليوتيليزاتور يعطيني لي زانفورماسيون. دابا انا خصني نافيشي ليه الريزلتا. باش نافيشي الريزلتا خصني ندير لي كالكول ديالي اللي هما كالتالي. بالنسبه للاسوم فهو عباره عن نديرو اس غوسوا وبالتالي ان 1 بلس ان 2. بالنسبه لا سوستراكسيون غادي تكون هي ان 1 موان ان 2. بالنسبة للبرودوي غادي تكون عبارة عن بي غوسوا ان 1 فوا ان 2. بالنسبة لا ديفيزيون غتكون هي دي غوسوا ان 1 سور ان 2. وبالتالي غادي نافيشي ليه الريزلتا اللي هي على الشكل التالي. écrire هي لا كوموند اللي كتافيشي كيف ما قلنا، وكندير لي غيومي ديالي وتنكتب الميساج اللي بغيت ندير، مثلا لا سوم اي، وكنكتب هنا برا اس، وبالتالي غادي افيشي ليا داكشي اللي وسط اس اللي هو الجمع ديال ان 1 زائد ان 2. نفس الشيء بالنسبه ل كنترول سي باش ما نضيع الوقت، كنترول في كنترول في كنترول في. بالنسبه لو برودوي لو برودوي اي، وكنكتب الفاريابل اللي خاص بالبرودوي. وهنا نديرو لا سوستراكسيون غادي نكتب لو فاريابل اللي خاص بلا سوستراكسيون، وهنا غادي نشوف الفاريابل اللي خاص بلا ديفيزيون، وبالتالي كنكون كملت لو بروغرام ديالي بحال هكا. ومن هنا كندير فان باش تنسالي لو بروغرام ديالي. كنتمنى يكون واضح هادشي، لا كوموند ليغ تكون واضحه مزيان، وبالتالي غادي نبداو نصوبوا ان الغوريثم اللي هو كبير، يعني اللي غادي نستعملوا فيه ان اوتر استيس، وغادي نشوفوا فيه حوايج اخرى. دابا نشوفوا هاد ليكزيرسيس الثاني، هذا هو اللي غادي يشرح لنا عاوتاني نشوفوا ان اوتر ميثود. بالنسبه لهاد ليكزيرسيس قال لك écrire un algorithme qui lie le prix hors taxe, la HT, d'un article et le nombre d'articles et le taux de TVA et qui fournit le prix total TTC. Alors اي algorithme كاين l'entrée ou sortie ou كاين لي كالكول. alors l'entrée هما الحاجات اللي كنطلبهم من ليوتيليزاتور يدخلهم ليا، الكالكول كيكون الوسط يعني هما دوك الحسابات اللي كندير، وريزلتا هي لا سورتي هي اخر شيء تنحصل عليه وهي النتيجه. هنا بالنسبه للونطري كيف ما كتشوفوا قال لك كيلي يعني اللي كيقرا واحد الاورتاكس، هذه كتسمى اونطري ديال ان ارتيكل، لو نومبر ديال لي زارتيكل حتى هي اونطري، و لو طو دو تي في حتى هي لونطري، اي كي فورني يعني اللي كيعطي لو بري توتال اللي هو تي تي سي كوريسبوندون. الوغ ليكزيرسيس شنو طالب منا؟ طالب منا اننا نسولو ليوتيليزاتور، يعني نطلبوا من ليوتيليزاتور اللي غيستعمل هاد لابليكاسيون انه يعطيني لو بري اور تاكس، يعني البري ديال اون ارتيكل بلا تاكس، يعني بلا زياده بلا تي في، يعني ويعطيني شحال من ارتيكل شرا ولا شحال من ارتيكل بغا يحسب، داكوغ، ويعطيني التي في شحال كتساوي. مثلا اون ارتيكل كتساوي مثلا ان ارتيكل كتساوي 10 دراهم مثلا. لو نومبر دارتيكل مثلا شرا لو نومبر دارتيكل مثلا شرا 4 البياسات، اوكي، 4 البياسات ب 10 دراهم، والتي في هي مثلا كتساوي لي 5%، داكوغ، مثلا تي في هي 5%. هذا بار اكزومبل. الوغ لو بري توتال اللي غادي يكون افيك تي في هو اللي هو تي تي سي، تي تي سي غادي يكون كيساوي ليا لو نومبر دارتيكل اللي هو 10 مضروب في
عفوا غادي يكون تساوي ليا لو بري ديال اون ارتيكل مضروب في لو نومبر دارتيكل. مثلا 10 دراهم لارتيكل الا شريت 4 فهي 40 درهم، الوغ مضروبه في 4 وغادي نزيد عليه التيفيا ديال هاد 4 ديال لي زارتيكل اللي هي كتساوي 4 في 10 داكوغ مقسومه على 100. إلا حسبناها غتعطيني هي 40 مثلا تي تي سي. إلا حسبناها غتعطيني هي 40 اللي هي 4 في 10 زائد 40 مقسومة على 100 اللي هي 4 على 10 اللي هي 0.4. داكوغ. الوغ تي تي سي غادي يكون هو 40.4. هادي بار اكزومبل الا كان لو بري دارتيكل هو 10 دراهم وخدا 4 ديال لي زارتيكل والتيفيا هي 5%. يعني هكا باش كنحسب التيفيا هي لو نومبر، يعني هي هاد القيمه هاد لا فالور هادي مضروبه في التيفيا مقسومه على 100. داكوغ، لان التيفيا كتكون بالنسبه مئويه. نشوفوا كيفاش غنكتبوها في ان بروغرام ولا في ان الغوريثم. اول شيء بالنسبه لان الغوريثم كما قلنا كنكتبوا الغو وكنكتبوا السميه ديال الالغوريثم ديالنا وكنديروا ديبي وكنبداو نديكلاريو لي فاريابل. اول شيء قلنا غادي نطلبوا من ليوتيليزاتور يدخلنا شحال لو بري اور تاكس لو بري ديال ان ارتيكل. داكوغ، هذا هو اول فاريابل. ثاني شيء غادي نشوف شنو هي تيفيا. الوغ بالنسبه للتيفيا ولو بري دارتيكل ممكن يكون فيه الفاصله، يعني ممكن تدير 29 درهم ونص 29 60 فلس بحال هكا. التيفيا فهي بالنسبه للمئويه كذلك ممكن تكون بالفاصله. الوغ هادو غادي يكونوا اونتي. داكوغ. بالنسبه لو نومبر دارتيكل يعني شحال من ارتيكل خديتي فهي غتكون باردون غادي تكون غيال علاش فيهم فاصله. بالنسبه لو نومبر دارتيكل فهي غتكون غادي تكون اونتي. بالنسبه لو نومبر دارتيكل غتكون دو تيب اونتي. داكوغ، حيت تكون خديتي بياسه واحده ولا جوج ولا ثلاثه. هنا غادي نبدا. اول شيء هو انني خصني ناخذ دي زانفورماسيون من لي يوتيليزاتور اللي هي لو بري دان ارتيكل وغادي نستوكيها في لا فاريابل ديالي بلا كوموند لير اللي قلنا اللي هي لو بري دارتيكل. اوكي، من بعد غادي نقول ليه اكرير وبغيت نعرف شحال من ارتيكل combien d'articles. اوكي، ندير لير ونستوكيها في لا فالور في لا فاريابل ديالها اللي هي نومبر ارتيكل. وغادي ندخل لا ديرنيير انفورماسيون اللي قلنا هي TVA. La valeur de TVA. D'accord. وغادي ندير لير TVA. اوكي، هنا كيبدا لي كالكول، يعني بدا الحساب ديالي كيف ما قلنا لو بري توتال اور تاكس ولا تي تي سي. غادي خصني نديكلاري ان اوتر فاريابل اللي غادي نخبي فيه هاد الريزلتا وغادي يكون دو تيب ريال حيت الريزلتا ممكن تكون ريال تي تي سي. وبالتالي غادي نجي هنا وغادي ندير تي تي سي، ولكن الفورميل غتكون شويه صعيبه. تي تي سي كتساوي هاد لو نومبر دارتيكل مضروبه في لو بري دارتيكل. داكوغ، غنزيدو عليها التيفيا اللي هي لو نومبر دارتيكل مضروب في لا في لو بري
بارتيكل مقسوم على 100. داكوغ. وهنا غنافيشي ليوتيليزاتور، غادي نافيشي ليه لو ريزولتا ديال تي تي سي. هنا باش نافيشي ريزولتا هي لا كوموند écrire. داكوغ. ونكتب هنايا le prix hors taxe et ونكتب ليه لو بري ديالو اللي هو تي تي سي، وبالتالي غادي نكون ساليت لو بروغرام ديالي. كنتمنى يكون هذا الفيديو في المستوى وتكونوا فهمتوا، يعني تكونوا فهمتوا كيفاش نديروا الحساب وكيفاش كنستعملوا لا كوموند لير و écrire وكيفاش كنخدموا بلي فاريابل ديالنا. وان شاء الله غادي نشوفوا دوطخ اكزرسيس اللي غادي يوضحوا لنا اكثر هادشي في الحصص الجايه، ونشوفوا كيفاش غنكتبوا هاد الالغوريثم ان لونغاج سي، يعني كيفاش تحولوا لان بروغرام. وتبعوا معنا لي زوطخ فيديو ان شاء الله بالتوفيق. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.